السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا كاملين في أحسن صحة وعافية إن شاء الله. اليوم نتقاسم معكم واحد الكيك عجيب عجيب، خطيرة خطيرة هاد الكيكة، لا في المذاق ديالها، لا في خدمتها، لا في كلشي. ما عرفتش غنسمي هاد الكيك، عجيبة في الحقيقة، والله الا عجيبة هاد الكيكة، ولكن رائعة رائعة. كنتمنى تجربوها، شي حاجة اللي روعة روعة روعة، لا في المذاق ديالها، لا في الشكل ديالها، لا في المقادير ديالها، رائعة رائعة وبدون بيض. دوزو الطريقة والمقادير. كنحتاجو الكاس ديال السكر سنيده، مقادير اللي هي بسيطة بسيطة. كاس ديال الزيت ما عامرش، ناقص واحد شوية. كنضيفو كاس ديال الماء كبير، الماء عادي. نضيفو كاس ديال الحليب، نفس الكاس ديال الماء، كاس ديال الحليب. مقادير اللي هي بسيطة بسيطة بدون بيض، كيكة عجيبة. واحد شوية ديال الملحة، واحد شي شوية ديال l'arôme ديال القهوة، يمكن لينا نسمو باي حاجة، شوية ديال vanille ولا القهوة سريعة الذوبان ولا اللي كان، شوية ديال الزهر. انا درت l'arôme ديال القهوة، كتعطي واحد المذاق اللي هو رائع رائع. كنتمنى تجربوا هاد الكيك، غزال غزال، لا في الشكل ديالو ولا في خدمته ولا في كلشي، كلشي رائع. هاد الكيك رائع. كنخلطو شي شوية مزيان، كنضيفو الدقيق. غنحتاجو 3 ديال الكيسان ونص ديال العنبه ديال الدقيق. غنضيفو 2 كيسان دابا، ما نضيفوش كلشي في دقه واحدة. ندير 2 خمارات، خميره الكيماوية، ونحركو مزيان. الكيك اللي هو رائع رائع وغزال غزال غزال. نضيفو الدقيق، ضفنا الكاس الثالث ودابا الكاس نص كاس عفوا، وكنستمروا حنا كنحركو العجينة. القوام ديالها كما كتشوفوا تيجي شوية خفيف. عندي هنا 2 معلقات ديال الزبدة كبار ذوبتهم، 2 معلقات ديال سكر كلاصي، سكر ثقيل، معلقه ونص ديال الكاكاو، معلقه كبيرة، معلقه ونص. كنحركو مزيان هاد الحشوه، كتعطينا واحد المذاق اللي هو رائع رائع، حشوه رائعة، كيكة عجيبة في الفعل، والله الا عجيبة هاد الكيكه، غزاله غزاله. الا جربتيها ما غاديش تستغني عليها. عندي هنايا ال moule، درت ليه واحد شوية ديال الزبدة ودرت ليه الدقيق، وكنكب العجينة ديالي هكا الخليط. كيكة رائعة رائعة، بدون بيض، بدون شوكولا، بحجم عائلي، لكن طعمها خيال خيال، ضروري ما تجربوها. كيكة روعه روعه في الحقيقة، روعه. عندي هنايا الحشوه، كنكبها بهاد الطريقة، غير بالمعلقه ولا ب la poche ولا اللي كان. انا درت غير المعلقة، كنكبو هكا، كنستمروا حتى تنديروا الخليط كامل على هذا الشكل. في الحقيقة ادمان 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 حقيقي على هاد الكيكه، زعما اسهل منها ما كاين. كنديرو هكا خطوط، تنكونوا سخنا الفرن، تجي روعه روعه على الشكل ديالها، على المذاق ديالها، على خدمتها، رائعة هاد الكيكه، وسهلة سهلة واقتصادية في نفس الوقت. كنتمنى تجربوها. وكندخلوها الفرن حتى كتحمر. بعد ما طابت كتجي رائعة رائعة كما كتشوفوا. طيبناها في شكل، درناها في شكل وطابت صدقات في شكل اخر، زعما شي حاجة اللي روعه روعه روعه. كندهنها هكا بواحد شي شوية ديال دانيت، درت لها واحد دانيت هكا من الفوق، دهنت لها هي الجناب كما كتلاحظوا، كيعطي حتى هو واحد المذاق اللي هو خيال رائع. كنستمروا هكا حتى كندهنوا داك الجناب اللي خاويين. حقا بغيتكم تجربوا كاملين هاد الكيكه، غزاله غزاله غزاله. عندي هنايا دوك الرقائق ديال الذرة، كنزينو بهم الكيك ديالنا، اولا كنزينوها باللي بغينا اللي كاين. نقدروا نخليوها غير هكاك كاع. المهم تزيين على حسب الذوق. انا زينتها بهذه الطريقة، كتجي رائعة لا في المذاق ديالها ولا الشكل ديالها. بعد ما ساليت نقطعوها نشوفوها كي دايرة من الداخل. في الحقيقة عجيبة عجيبة هاد الكيكه، عجيبة هشيشه وكتذوب في الفم واقتصادية في نفس الوقت. الا جربتيها ما غاديش تستغني عليها، شي حاجة اللي روعه روعه روعه. الشكل ديالها رائع، المذاق غزال غزال. كنتمنى تجربوها. الا كنتي اول مرة كتشوف la vidéo ديالي ما تنساوش ديروا اشتراك و partage مع الاهل اللي تعم الفائدة. الحقيقة كيك رائع رائع، كنتمنى تجربوه. لذيذة وسهلة في نفس الوقت، وبمكونات بساطين بساطين موجودين في كل بيت، وبالزربه كتوجد، كتجي رائعة رائعة وحجم عائلي. شي حاجة اللي روعه روعه روعه، هاد الكيكه روعه في الحقيقة، تنتمنى تجربوها كاملين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.